سلام البنات، صلوا كامل على النبي الحبيب، وهيا ونبداو ال vlog تاعنا تاع اليوم اللي فيه بزاف حاجات شابين، خرجات، طياب، شوية تاع شغل وبزاف تاع خرجات وبزاف تاع طاقة ايجابيه. و bien sûr درت لكم جولة في الدار اللي وعدتكم بها المرة اللي فاتت في بيتي في تركيا. البنات، هنا كنت خرجت لل marché، ما صورتش في اليوتيوب، صورت غير في الانستغرام، ما لقيتش تصاور في اليوتيوب. اليوتيوب يا اخي قلت لكم وفهمتكم شحال من خطره لازم بالعرض والانستغرام بالطول، راني نصور beaucoup plus في الانستغرام. من داك نقدر نحطهم لكم بالطول، بصح ما تجيكمش شابه l'image، تقولوا لي التصويره ماهيش مليحه. eh ben اللي حبت تروح تشوف اليوميات تروح للانستغرام، تكتب سوسو ديزاد ولا ام سيرين ديزاد، يخرج لها. راني كتبته لكم هنا. Abonnez تما في الانستغرام، صيبوا بزاف حاجات اللي ما كاش هنا. المهم رحت البنات للسوق وجبت شوية تاع les crevettes اللي لقيتو ب 200 ليرة، l'équivalent تاع 120 الف بدراهمنا. شوفوا la vidéo اللي فاتت صرا فيها un petit souci، كنت نبان في البقرة تاع اللاتاي، وربي جازي الاخت اللي كانت قاتلي، يعني كنت نحيت قوجه دقيقة من la vidéo اللي فاتت. اذا كنتو فقتوا، كاين بزاف منكم اللي فاقوا، كنت نهضر في حاجة مهمة بزاف اللي قالوا لي شحال راهو الصرف. Bon، هنا درت les crevettes sautées وزدت درت مقارون بالفرماج و les œufs، يحبوه وليداتي يموتوا عليه، والفلفل الكحل والملح et cetera. المهم راكم تشوفوا، en même temps راني نحكي لكم كي درنا كلينا bien sûr، من بعد نتلما عن البنات. كيما قلت لكم بزاف اللي قالوا لي كيفاش هدايا البتراء راح حوس معاك وضربت تحويسه في اسطنبول وحنا ما حوسناش. قلت لكم نتوما انا كنت تحوسوا في les vidéos. وشنو هذا؟ حسدتو؟ خلوه مسكين خلوه. جبت معايا super gel البتراء البنات، لقيتو كي الحسنة في sanitaire. كي دخلت نقيت به كامل الدنيا ديالي الماعن. شوفوا même si ديروا هكا هذاك واش يقولوا له، la lessive تاع الماعن، زيدوا ديروا معاه هكا شوية une petite quantité تاع super gel البتراء، يخرج لك الماعن تاعك يشعلوا شعيل ويبرقوا بريق. Surtout الكيسان، toujours عندنا ديك الشهوبيه هذيك اللي ما نحبوهاش، صدقوني راح تروح وتقعد لكم يعني vraiment تشعل الشعيل ويتنحى كاع هذاك الضباب. واللي يقولوا لي خلي الريحة في الماعن، نقول لكم لا لا، ما يخليش الريحة في الماعن كامل. ما ديريش quantité كبيرة bien sûr، ماشي كيما تكوني تسيقي ولا تكوني زعما تخدمي le grand ménage، ولا ديري quantité صغيره، قيس نص مغرفه تاع ماكله هكا ولا نص مغرفه تاع قهوه، وصدقيني راح يعقم لك super bien الماعن تاعك، في نفس الوقت يخرجهم يشعلوا شعيل ويبرقوا برق. انا وين راح يمشي معايا؟ هاكو شفتو جبتو معايا حتى في ال voyage. المهم بصحته. على كل حال قلت لكم كنت هدرت على نقطة مهمة، اللي كانوا يسقسوني على الصرف شحال راهو يدير في هذاك المقطع. سبحان الله، في هذيك الدقيقة اللي نحيتها تما اللي كنت هدرت. شوفوا البنات كش خرجوا يشعلوا، يشعلوا ولا ما يشعلوش؟ قولوا لي. وما كاش اضاءه ولا غير راهم يشعلوا وحدهم، ما كان لا اضاءه لا والو، الدنيا كانت مظلامه هنايا parce que كاين la cuisine، عندي شي كوزينه مظلامه وما لازم نشعل الضوء، والضوء ما كانش، كاين بزاف les coupures تاع تريسيتي، ما على باليش علاه. المهم البنات، alors البنات، الحاجة المهمة اللي كنت نحكي عليها هي الصرف شحال راهو يدير. شوفوا باش تحسبوا à l'aise، 10 ليرات تاعهم l'équivalent تاع 5500 تاعنا، انت حسبيها 6000 باش ما تتلفلكش، خاطر 5500 تتلفلك. 100 ليرة 60000، 1000 ليرة 600000، وانت رايحة تما كيقولوا لك حاجة احسبي calculatrice في يدك fois 6 وانت فريتيها. شوفوا البنات، بالنسبة للحوايج والماكله، الماكلة اللي تتباع برا، ماشي الماكلة par exemple les poissons، ماشي كلش الماكله، ماشي كلش. ال poisson عندهم ça va، السومه تاعو مليحة مقارنة على السومه تاعنا اللي راهو غالي. والحوايج ثاني مقارنة على حنا ما عندناش الحوايج، رانا شتو ما كاش le choix، وزيد كي تلقاي غاليين تما حاجة راهي مليحة وراهي رخا عندهم خير منا حنايا. Par contre بالنسبة للماكله اللي تباع برا في les restos ولا، راهم يشحطوا، يعني vraiment الحالة بزاف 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 غاليه. Imagine تاكلي un plat برك بشحال يستقام لك، واحد 400 500، كاين اللي حتى 900 ليره. Imagine كي تروحوا عائلة تروحوا غاشي، الماكلة برا راهي vraiment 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 غاليه. كاين وكاين، mais تبدلت كامل، ماشي كيما كانت، غلات بالبزاف، mais bon. المهم، كيما قلت لكم البنات، la vidéo فيها تاني جولة في الدار، دوك راح نخليها لكم من بعدا. شوفوا الدنيا كش ولات تشعل، شوفوا هذاك l'évier تاعي كيفاش راهو يبرق، كي تشوفوا البارق ولا غير الضو ما كاش. المهم، وبعدها مباشرة خرجنا البنات، رحنا باش نروحوا جزر الاميرات. كنصيحه البنات، شوفي، même ما راكيش رايحه، ديري هذا الفيديو في بالك، ما تقدريش تعرفي كيفاش يديك المكتوب وتقولي يخا واش كانت تقول ام سيرين. نصيحه، اذا رحتي جزر الاميرات ولا ما تروحيش مع دوك les agences اللي تما وهذوك اللي يقول لك نديك جولة ولا حيديك غالي. حاجة سهلة مهله، اذا كنتي في سلطان احمد ولا كنتي في ايمينونو ولا وين كنتي، احكمي ترامواي، روحي ل terminus كاباتاج، تحبطي لتما، تمشي شوية ولا حتى تسقسي، كاين يهضروا عربيه، يهضروا anglais، ولا تمشي شويه. علاش قلت لكم لازم تحفظوا des mots clés؟ هذا ما كان، سهلة مهله، بالتركيه ك des mots clés باش يساعدوكم ويعاونوكم. تمشوا شوية برك ومن بعد تلقاو تما وين يبيعوا les tickets باش تروحوا لجزر الاميرات. نتوما تروحوا للجزيره، كاين خمسه، هي الخامسه. انا حبيت كاش نهار نحبس في الرابعه، jamais حبست فيها، نشوفها تاني يحبسوا فيها بزاف، mais ما بانتليش كبيره. الخامسة هي الكبيرة كامل. تروحوا ب 100 ليرة للواحد، يعني 60,000 la personne. تطلعوا في العبارة حوالي ساعة ونص حتى 2 سوايع حاله. خير ما تروحوا ديروا هذاك ال tour et tout، فرصة باش تطلعوا في العبارة وفرصه باش تروحوا لجزيرة الاميرات. هنا كانوا بكري دايرين الكاليش، العود، تطلعي فيه، تخلصي، تروحي ديري جوله، يحبسك هنا في هذه الساحه، يدير بيك دوره كاملة ولا نص دوره، انت واش خلصتي. يحبس بك في هذه الساحه، ترتاحي واحد 10 دقائق، تصوري، كيما انا هنا صورت لكم هنايا، تلعبوا هنا. انا لعبت، بردت قلبي البنات في الانستغرام، وريت لكم كيفاش لعبت هنا. والله ما صورت، سمحوا لي، mais تما وريت لكم كيفاش تزحلقت واش تزرزحت واش درت، كلش كلش، صوت وصوره. ما تقولوليش برك غير la voix ولا بالصوت complet، انا complet. المهم، قلت لكم، ومن بعد عباكم في الانستغرام راني نطلقت هنا، جاتني الحالة شوية صعيبه، ما كوش تشجعوا فيا في الانستغرام، كامل يشجعوا فيا، راني نطلقت. واش نقول لكم، واش من قفاطن، واش من الحطه، واش من الزين، راني دايرة حاله. المهم، c'est pas grave. قلت لكم وين نلقى الدعم، هذيك هي الانستغرام تسرحت فيه هنايا، مازال شويه. قلت لكم، ومن بعد يحطوكم في هذيك الساحه، ومن بعد شوية يعاودوا يقولوا ليكم علاش ماشي دوك ولاو يطلعوك بسومه، يحطوك في هذيك الساحه، ومن بعد تعاودي، كي تعاودي تولي يزيدوا يقول لك عطينا دراهم. انت حتقعدي تما، ما كاينش حتقعدي تما، باينة بلي حتزيدي تخلصي. و imaginez 90 ليرة ارواحي و90 ليرة تعاودي تولي. Alors حنا الطلعة اللي واعرة طلعناها في ال minibus، داروا دوكا الكيران صغار، والحبطه يا خواتاتي حبطنا à pied، مشينا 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 حتى عيينا. التفاصيل تلقاوهم في الانستغرام. ومن بعد هنايا البنات دخلت باش ندير escalope à la crème، شريت les tranches تاع الدجاج وشريت بطاطا. هاد الوصفة تاع مرت خالي، تحية كبيرة ليك نونو حبيبتي، يعطيك الصحه، من نهار جات عروسه وانا نعتمدها ويحبوها بزاف. سهلة مهله، تسلك المحاين et surtout بنينه. في مرميطه ولا في مقلاوه de préférence، ديري زيت وزبده، ديري شرائح تاعك تاع الدجاج، ملح وفلفل الكحل، خليهم يتحمروا bien. كي يتحمروا قلبيهم ورمي عليهم بطاطا تاع champignons، زيدي خليها تتحمر bien، ومن بعد عقديها ب la crème fraîche والمعدنوس سيداتي وتكون واجده. من جهة قليت شوية تاع بطاطا بكم، راني نخدم غير بالرهبه هنايا، يعني نصور bien في الانستغرام. هاوليك كنت تشوفوا التليفون كيفاش راهو يتهلايتو هنا. خفت نبان تما شغل راني غير نصور باش نعطيكم تفاصيل وما نغيبش عليكم bien sûr. ومن بعد البنات حطيت الطويبله تاعي، الله الله، بسيطة والحمد لله، شبعنا على كل حال. ومن بعد كنا زدنا خرجنا باش رحنا الاورتاكوي. اورتاكوي هي تاني بلاصة بزاف شابه فيها البوسفور. قبل ما خرجت كنت درت الحوايج في la machine، حطيتهم يتغسلوا، قلت باش كي ندخل نصيبهم نقيقيين، نصيبهم يعني شغل تغسلوا، c'est bon، ننشر برك، سهلة مهله. راكم تعرفوا حنا نحبوا اللي كيديو علينا، même si رايحين نحوسوا، بصح الشغل فيها شوية شغل، شوية شوية منا شوية منا، وحنا فرينا. قلت لهم والله غير قبل ما نخرج حتى نكون وسيت الحوايج تاعي. قلت لكم، ومن بعد الخرجه كانت للبوسفور، المكان اللي يهبل وبزاف شباب. جيت ليه déjà في الشتاء، كانت الدنيا كامل طافية et tout، دوكا عاودوا شعلوه et tout. البلاصة راهي بزاف شابه، وشفتوا البلاصة اللي يصوروا فيها المسلسلات، بزاف ناس تجي تصور هنا. عباكم هما وساو بلادهم شغل بالمسلسلات هذوك، شغل روجوا لبلادهم صراحه. حنا انا وحده من الناس كنت تركيا ما نسمع بها برك هكا في الجغرافيا والسلام، mais روجوا لها vraiment. تحسي روحك، وصح كي تكوني تمشي تحسي روحك كانك راكي تمثلي، كانك راكي تما في مسلسل et tout. وباينه كي تروحي للبوسفور ولا الاورتاكي لازم تاكلي بطاطا confite. pire, même si كنا كلينا وكامل جبنا وحده, bon, وحده قسموها الدراري وحده قسمتها انايا. المهم دير 300 ليره، 180 الف بدراهمنا للوحده، بصح بزاف بنينه. كيفاش باش تروحوا الاورتاكاي؟ تحكموا الترامواي وين ما كنتو يديكم الكاباتاج، شتو وين تركبوا باش تروحوا الجزيره، تما كاين terminus تاع ترامواي، ومن بعد تحبطوا تقطعوا تلقاو واحد les bus يدو الاورتاكاي. ما على باليش الى 31 ولا D 31، مكتوب في les bus تاعهم numéroté كيما يقولوا، mais انت ما تكليش على واش قلت لك parce que انا نسيت. تلقراي بلي مكتوب اورتاكاي، كاين 61 تاني واقيل يدي ولا 64. المهم تقراي اورتاكاي وتزيدي تسقسي، يحطك لتما، juste لتما في هذيك الساحه. تحبطي واحد الحباطيه هكا خفيفة ظريفة زنيقه، تصيبي الناس déjà كاع رايحين تما. كيما قلت لكم تروحوا تلحقوا للبوسفور، بزاف بلاصة شابه، وكاين المسجد السليماني تاني بزاف شباب، كنا صلينا فيه bien sûr. المهم هنا بالنسبة للبطاطا كومبير يدير لك فيها واش حبيتي الداخل، كاين المخللات، الزواتن، les sauces، الاخرى واش يقولها macédoine، انت واش تحبي ديري الداخل، champignons. المهم حنا درنا شوية من كلش، مشوي شوية من كلش، voilà، ما درتش غير هذوك العفايس اللي ما نعرف لهمش. يزيد يدير لك مايونيز، كيتشاب وكامل، وكولي بصحتك. المهم جوزنا وقيت بزاف شباب، وهاد يعني البلاصة ما تكلفكش بزاف، تروحي في transport ومن بعد تما الا حبيتي تشري بطاطا كومبير ب 180 الف بدراهمنا وراكي تدوري وتصوري، وهذه هي. المهم بلاصة بزاف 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 شابه، انا من احب الاماكن عندي هنايا. يعجبني كي نروح هكا البوسفوريت، وكما قلت لكم تخيل روحي راني في المسلسلات. وهاي ديك البطاطا كيفاش دايرة ومحلاها، قاعدة بطاطا كومبير مقابله البوسفور. المهم البنات كنت درت لكم الصبيحه كيما نطام، كنت مازال ما فرست والو هنا petit déj ومازال ما درتوش. درت لكم جولة في الدار اللي كنتو كامل عجبتكم وحبيتو تشوفوا هكا الديار تاع الترك كيفاش جايين. فيها un grand salon، salon clic-clac، جاي صالون كبير، غير تدخلي هكا un petit couloir فيه meuble chaussures، ومن بعد مع le salon juste الجهة الفوقانيه كاين une table هنا تاع quatre chaises. هاد la table تتحل، جاية شغل صغيرة ومن بعد تعاود تحل هكا الا كان عندك غاشي ولا كنتي عندك طياب بزاف et tout. ومن بعد تدخلي مع un couloir. علاش قلت لكم الدنيا مظلمه؟ شتو لازم في النهار وتشعلي الضو في الكوزينه، c'est pour ça اللي قلت لكم مع الضو ما كاش. تما كي كنت نصور لكم قبل في هذوك الكيسان، هذيك اللمعة تاعهم ماشي اللمعة تاع الضو. كاينه cuisine صغيره، وما يحبوش بزاف الدنيا وحاله حاله، يوقفوا قسم يطيبوا وخلاص. كاينه salle de bain ثاني كبيرة مليحه، فيها الدوش، فيها sanitaire، voilà، شابه وكبيره. و la cuisine كيما قلت لكم مليحه، يعني قسم يدخلوا زوج عباد ولا ثلاثه، طيبي وتخرجي ما عندك ما ديري. حاله هنا كاع مازال ما فرستاش، كيما نضنا كيما صورتها معاكم وغير كملتو بعد نط الدنيا تاعي. المهم البنات ها voilà كنت تشوفوا قدامكم même la chambre كيما كانت كيما صورتها لكم. البنات الفيديو الجاية راح نوري لكم كيفاش حققت حلمي في تركيا، بزاف بزاف شباب، بالك وتعطيوها. ما نساوش ديروا لي j'aime، خلوا لي تعليق شباب، وتبعوني في الانستغرام كل يوم جديد. تهلاو.